عسلامة، مرحبا بكم. معكم راوية شنيتي، membre في ال Social Media Club Tunisia. جيت باش نحكي لكم اليوم على ال DMK، Digital Marketing Club، اللي باش نعملوه في les universités نتاع تونس الكل. Donc نحكيو هنا على les universités، que ce soit عندهم علاقة بال digital ولا لا. تنجم تعمل ال club هذايا في ال faculté نتاعك وتولي تعمل des ateliers يحكيو على ال digital avec les étudiants والا حتى les معناها les profs نتاعك. و donc تنجموا تعملوا ال formulaire اللي موجود على الفيديو هذايا، ومرحبا بكم الناس الكل.